السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بالنسبة كي قال لك انا نتمتم وانت فهم، صاي. الحمد لله، ما نمدو رشوه، ما مدينا رشوه، ما نمدو يدينا، ما نضربو شيتا، ما والو. اي حاجة رانا فيها من فضل الله عز وجل، نعمه من عند الله عز وجل. والدينا وكلونا الحلال، كلاو الحلال، ربونا رجال زعامة. صاي، كي نبغوا نطلبوا من الله عز وجل. هاي اي امر نطلبوا من الله عز وجل، ما نروحوش عند عبد كيفنا مسير نطلبوا منه اي حاجه. من ظهر شو قال ديك حاجة لا خاضيه كاع. عندنا ربي عز وجل، ثقة في الله عز وجل، على بالنا بلي غادي نلاقوا ربي عز وجل، وعلى بالنا في الامور تاع رشوه. كي تمد انت رشوة وتدي رشوه، غادي تكون سبب. كي تمد رشوة باش تدي ديك الحاجة اللي باغيها انت، غادي تكون سبب نتايا باش تدي ديك الحاجة من انسان واحد اخر اللي مسكين هذيك normalement يستاهلها. صاي، انا كي نبغي ندير رشوه، نروح عند انسان نعطيه رشوة باش يخلي لي داك الامر ولا اللي يعطيني ديك الحاجه، وديك الحاجة normalement مولاها واحد اخر. ها déjà غادي نقلع على الانسان مسكين. علاه دير هاد الصوالح؟ والدينا ما ربوناش كيما هاك، والدينا اصلا ما داروش الصوالح باش يربونا حنا هاك. الحمد لله، فضل من الله عز وجل، نخاف ربي عز وجل. على بالنا بلي الدنيا هذه فانيه، غادي نعيشوا الا القليل. عندي 33 عام، الحمد لله يا ربي، عاد ما قفلتهاش 33 عام. كي تجي تشوف غير ضحكه، 33 عام ضحكه. انا بالناش غير البارح كنا باز وكنا، الحمد لله. غير البارح حبسنا قرايه، غير البارح منا، الحمد لله، فضل من الله عز وجل. اي فيها الحمد لله على نعمه الاسلام، توفيق حاجة اخرى. سبحان الله عز وجل، ربي موفقنا للعباده، فضل من الله عز وجل. ربي يوفقنا للعباده، خاطر الرشوة تخرجك من رحمه الله عز وجل. صاي، تلقى ربي موفقك في كل شيء. علاش تروح تدير امر تاع رشوه؟ سبحان الله، ما نسحقوكمش حنا، ما نسحقو حتى واحد في الدنيا، لان الله بعد الله ما لنا حاجة لاحد. صاي، ما لنا حاجة لاحد، مادام عندنا رب عز وجل، عندنا ثقة في الله عز وجل، عندنا الاخر. ما نسحقكش مهما كنت انت في اي منصب، في اي لاخر، في اي كسمو، ما نسحقكش. ماشي غير انا غير راني نحكي لك، كاين بزاف ناس كيفي وكثر مني واخرى مني. صاي، ما يحتاجوكمش كاع. علاه؟ عندهم علاقة مع الله عز وجل. طيب هو كي تكون عندك علاقة مع الله عز وجل، كي تكون علاقة مع الله عز وجل في دي الدنيا تعيش مقلش كاع. كي تعيش هاني مرتاح، بدون خوف، بدون الاخر عقيده. هذا message ماذا بيا، على بالي بلي غادي الناس تسمعه. غادي قال لك انا انت متفهم، على بالي انا وين بيوصل هذا ال message. صحيح فاهم، لا داعي لذيك اسماءكم، ال message اللي يوصل لكم ملي هذه الدنيا ما نسحقوكمش حنايا كاع. جينا الحلال، كبرنا بالحلال، كبرنا زعامه. الناس تشهد بلي كبرنا زعامه، ما نمدوش يدينا حنايا. اليد العليا خير من اليد السفلى، النبي عليه الصلاة والسلام، اليد العليا خير من اليد السفلى. جيش عندك انا نمدك يدي ولا نطلب؟ طلب الله عز وجل. انا كي نبغي ندعي الله عز وجل، كي نبغي رزق حاجة ولا نروح عند ربي عز وجل، وربي كي يقضي لي حاجة يبغي يقضيها لي، يبغي يعطيني كاس لي لحالي بالتالي. صاي، بارطاجيو هذا الفيديو، ماذا بينا، على بالي بلي يوصل للناس. كاين ناس غادي يوصلهم باش يستفادوا، وكاين ناس غادي يوصلهم خاطر راهم في ذا الامر. هاي ان شاء الله نكونوا بلغنا، وربي يجعلنا في ميزان الحسنات، والله يغفر لنا، الله يفرج علينا ويفرج على كل مغبون. ما راناش مغبونين في الدنيا، خاطر ربي عز وجل ييسر فيها كاش دير مغبون. الحمد لله، فصبر جميل. حنا وين نبانو من الانبياء وكاع؟ تاش صبروا. حنا رانا عايشين غاية، ها رانا في بلاد الحمد لله يا ربي، زعما كيما قال لك رانا عايشين غاية الحمد لله، عباده في وقتها، تاكل تشرب منا الحمد لله. الله عز وجل، اسال الله، عيسى الله عز وجل العفو والعافية والسلامه، تكون في صحتك غاية، تكون تصلي، تكون منا، تكون الحمد لله. ما تمدش يدك، ما نمدوش يدينا. حنايا كبرنا زعامه، رجال، عندنا واحد الشخصية الحمد لله من فضل الله عز وجل. هذه ماشي انا نطير ولا انا لا، هذه ربي طهانا. صاي، عندنا عزه النفس اللي ما عندكمش نتوما. بزاف ناس ماشي نتوما اللي راكم تفرجوا ولا خاوتنا، خاطر كل انسان يعرف روحه. عزه النفس، ها هو déjà هذا الانسان اللي نهضر عليه، اقسم بالله ها هو ولا فايت. سبحان الله، هذا الانسان اللي نهضر عليه والله سبحان الله. صاي، عندنا عزه النفس. حسبي الله ونعم الوكيل. دمتم في رعاية الله، سلام.